شعرهم. الحاجة الاولى هاد الحافات، حنا في الغرب عندنا obligé دير ربعه. نروحو les couvertures ثاني دير ربعه، la qualité تكون شابه، وروحي les couleurs claires. نروحو les couvre-lits، انا نحسهم خسارة دراهم parce que ما تسحقيهمش وماشي pratique، دي زوج maximum. انا je préfère les couvre-lits couettes، دو واحد هكا تاع lapin وثلاثة هكا. هاد les modèles يجوش بزاف شابين ويجو classe وتسحقيهم وتستغليهم. نروحو دروك هاد la couette blanche، دو وحده تكون la bonne qualité. نروحو دروك لهاد المخاد، دو ستة لو تسكنوا وحدكم، ودولهم ستة هكا تاع غلافات ب la broderie على حساب les couleurs تاع les couvertures. وهاد les plaids حاجة تنسوهم، دو ثلاثة ولا ربعه، بيج، دو تاني blanc، gris، rose، كل وحده ومقدورها باش يجو شابين كي تفرشوهم فوق les draps وفوق les cache-couettes. بلا ما ننسو هاد les jetés، كل plaid دو زوج تاع les jetés. افضل قائمة تاع بلايغ اللي لازم تعتمدها كل عروسه بميزانيه قليله. اول حاجة نبدو بها هي ال claquettes تاع ال ménage، دو وحده ولا زوج maximum. نروحو les pantoufles، دو ثلاثة ولا اربعة، دو des couleurs claires واللي يجوكم مع كاع les pyjamas، دو gris، rose، blanc، هاد les couleurs اللي يكونوا هاديين. نروحو دروك هاد les sabots، دو واحد هكا اللي جاي style soirée ودو واحد هكا يكون style تاع خرجه. نروحو دروك لهاد les mules يجوا مع البدعيات، يكونوا جايين عندك ضياف ولا، دو واحد يكون في ال doré وحده تكون في l'argent. و les filles اللي يبغوا يخرجوا ب les mules تاني دو زوج ولا ثلاثة، دو وحده blanc، وحده noir، وحده بيج. قولوا لي الى عجبتكم ولا لا. impossible ما نديش هادو زوج صوالح في جهازي، les pochettes. هنا تلقوا plusieurs dimensions، دي على حساب انتي تسحقي، تسي فيهم تصديرتك وبدعيات تاع القيمة و même les ensembles والصوالح اللي تخافي عليهم ويقعدوا لك intacts. والحاجة الزوجة les cintres، انا كنت في الدرب، تلقوا تما les boutiques اللي يبيعوا تجهيزات تاع المحلات وتلقوا عندهم plusieurs choix. après رحت لمدينة جديدة ولقيت هذا كان حاط هذا الطابله، شريت عليه شوية تاع les chouchous. وهنا رحت عند ريم فولا parce que كان خاصني طقم الصالات و enfin شريت parce que في les pages ما عجبني والو. و même عنده les foulards les filles، عنده بزاف les choix وعنده la variété، plusieurs tissus، تما شريت عليه كلشي وتهنيت parce que après le mariage غادي ندير le foulard ان شاء الله. تما ننصحكم باش تروحوا عنده و après ن partager معاكم مشترياتي من عند ريم فولا. شكون اللي كيفي تكره les serre-têtes وهذاك التغنجيق تاع les accessoires تاع les cheveux؟ رحت باش نشري mais ما كثرت، شريت حاجة حاجه. تما les filles كنتي كيفي غير ما تكثريش، دي على حسابك. كي تجهزي وراهي تلفت لك شتدي les appareils في جهازك، ارواحي نقول لك الاساسيات والغلطات اللي ما ديريهمش كي تروحي تشري هاد les appareils. الحاجة الاولى نبداو بالسيشوار اللي هو nécessaire، obligé يكون في جهاز كل عروسه. ننصحك باش تدي marque تكون معروفة و marque تكون مليحة، ولا كان عندك واحد déjà مسياته ديه غير هو parce que بزاف راهم يجوا باردين وما يديروش غاية. دروك نروحوا لل boucleur، انا ديت هذا تاع ريمينغتون بزاف مليح. بغيت ندي كاع marque وحده ويكونوا كاع كيف كيف، جاو بزاف شابين في الجهاز و même في ال lisseur. ديت هذا تاع ريمينغتون. pour les prix les filles ما رانيش عاقلة exact، يجوا هكا بهاد la trousse تاعهم وبزاف مليح، هذا فيه حتى 250 degrés. ونروحوا لهاد la brosse تاع انزو، pour le moment ما راهيش عجبتني mais مازال ما درت بها كاع شعري، درت بها غير la mèche، ما عجبتنيش بزاف. يجوا فيها زوج تاع les brosses تقدروا تبدلوهم، واحدة كبيرة وواحدة صغيرة. شكون اللي عندها كيفها تخلينا رايها في commentaire. ديت même هذه تاع انزو، يجوا فيها ستة تاع les têtes، ديري بها épilation même ديري بها les pieds وبزاف مليحه. ننصح كل عروسه تديها معاها. ونروحوا لدروك هذه اللي ديري بها nettoyage de peau. تاني هادو كاع اللي ديتهم ما ندمتش عليهم.